Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. معكم توفيق encore une fois dans le bon chemin et aujourd'hui غادي نعطيكم trois astuces ولا نقدروا نقول لهم ثلاثه ديال النصائح مهمه جدا باش انكم تقدروا تشدوا لا لونغ فرونسيز تو دو سويت باش تعلموا اللغه الفرنسيه بطريقه سريعه. Sachant que la méthode هذه نقدروا نخدموها كذلك une autre langue. C'est-à-dire c'est pas seulement pour la langue française ولكن نقدروا نستعملوها كذلك لغات اخرى كاللغه الانجليزيه ولا اي لغه اخرى كيف ما كانت. اللي خصكم تعرفوه هو انه pour chaque langue est divisé à deux. يعني مقسومه على جوج، يعني عندنا جوج ديال لي بيليي في لا لونغ. مثلا الا كنا تنهضروا على الفرنسي كاين عندنا فرونسي كوتيديان، ها هذا واحد لو بيليي ولا واحد الشق، وكاين عندنا فرونسي دومين. اوكي فرونسي كوتيديان اي فرونسي دومين. نبداو فرونسي كوتيديان. فرونسي كوتيديان تتعني يعني الفرنسي دوك لي مو لي زيكسبرسيون ولا نسميوه يعني لو جارغون ولا لو شون ليكسيكال اللي تنستعملو شاك جور، سيتادير اللي تنستعملو كوتيديانمون، يعني في النهار ديالنا كليت خرجت فقت نعست مشيت شريت. اوكي دونك هاد لي فيرب هاد لي زيكسبرسيون هاد لي مو اون ليتيليز شاك جور. دونك ملي تنفيقوا حتى تنعسوا وحنا تنخدموهم. Donc, ils font partie de quoi? Ils font partie de français quotidien. يعني هما من الفرنسي quotidien. وكاينه فرنسي دومين. بالنسبه لفرنسي دومين هاد فرنسي هي الفرنسي اللي تنستعملوها لواحد لو دومين سبيسيفيك. مثلا انا اوتون كو ديريكتور مثلا ولا يعني انفورماتيسيان مثلا، يعني تنستعمل في لو دومين بروفيسيونيل ديالي واحد لو جارغون، يعني واحد لي مو واحد لي زيكسبرسيون واحد الفوكابيلير مختلف على مثلا اللي تيستعملوا واحد الجيستيونير ولا واحد الدكتور ولا سا ديبون. دونك كل واحد في لو دومين ديالو تيستعمل واحد لو جارغون اوكي اللي تيختلف سا ديبون لو دومين بروفيسيونيل ديالك. ولكن واحد الحاجه تنشتركوا فيها كاملين اللي هي الفرنسي لو فرنسي كوتيديان. دونك لو فرنسي كوتيديان soit كنتي دكتور soit كنتي انفورماتيسيان جيستيونير fonctionnaire, n'importe quel domaine, يعني vous êtes dans l'obligation de savoir parler le français quotidien. Vous êtes dans l'obligation d'utiliser يعني le jargon ليوا في le français quotidien. ضروري راه في le cadre personnel فاش تكون مع لا فامي ديالك ولا مع لي زامي ولا تدير شي حاجه اللي هي ما عندهاش علاقه بالخدمه نهائيا، راه تستعمل لو جارغون اللي هو فرونسي كوتيديان، يعني تستعمل داكشي اللي عنده علاقه بالكوتيديان. دونك حدانا جو كخوا كو راكم عرفتوا مزيان شنو هو الفرق ما بين فرونسي كوتيديان اي فرونسي دومين. النصيحه ديالي هي الا كنتي ديبيتون يعني اوتون كو ديبيتون ما عمرك ما تبدا من فرونسي دومين، خاصك تبدا من فرونسي كوتيديان. Pourquoi? Parce que déjà c'est pas bon انك تكون تعرف تهضر في tout ce qui est professionnel ولا français de domaine. مثلا انت اوتون كو انفورماتيسيان تعرف تهضر في لو جارغون اللي عنده خاصه بالدومين ديالك، تعطر فيه مزيان. ولكن فاش نسولك على شي حاجه اللي عندها علاقه بالبيرسونيل نقول لك مثلا عاود لي شنو درتي تو تالور ولا راكونتي موا سكو تو في سيت جورني، وتتلقى دي ديفيكولتي ما تعرفش تقول مشيت شريت خرجت جيت رجعت. اوكي هنا بالنسبه لي انا هذا سي ان بروبليم، سي ان غرو بروبليم. دي ديبيتون ما تبداوش بالفرونسي دو دومين sauf si vous êtes vraiment trop exigé، يعني si vous êtes vraiment dans l'obligation. ضروري باسكو عندك مثلا واحد ريونيون ولا عندك مثلا واحد جو سي با شي حاجه في الخدمه تتيكزيجي عليك انك تمشي تشد برومييرمون الفرونسي دومين اللي عندها علاقه بالدومين ديالك اللي تخدم فيه، عاد تعاود ترجع تزيد ديفلوبي يعني فرونسي ديال كوتيديان ماشي مشكل. ولكن سي vous avez le temps ou vous n'êtes pas pressé ما عندكش مشكل عندك الوقت tu n'es pas يعني obligé كما تنقولوا سبق الفرنسي كوتيديان، يعني تعلم تهضر على راسك وتهضر على ما هو محيط بك وتعاود لا جورني ديالك فاسيلمون عاد دوز تشد شي حاجه اللي هي عندها علاقه بفرنسي دومين. النصيحه الثانيه هي ما عمرك تكونسومي شي حاجه اللي صعيبه عليك بزاف، شي حاجه اللي ترو ديفيسيل بور توا ولا سي با بور توا بور طون نيفو، شي حاجه كبيره على لو نيفو ديالك ما تكونسوميهاش. وفاش نهضروا على ان كونتوني راه تنهضروا بيان ايفيدامون على مثلا شي حاجه اللي هي اكريت دي تيكست ولا تقرا دي رومان دي زيستوار دي زوفراج نابورت، ولا كاينه شي حاجه اللي هي سونور يعني تنهضروا على لي ام بي 3 ولا دي بودكاست، ولا شي حاجه اللي هي كذلك فيزوال يعني سونور فيزوال يعني لي دو تتسمع و تتشوف ا تيتر ديكزامبل دي فيديو بحال هذا الفيديو هذا اللي تتكونسومي ا لانستون.
دونك ما عمرك تمشي تكونسومي شي حاجه اللي قاصحه عليك بزاف، صعيبه عليك بزاف. باش نمشيو في بلي نورم تنهضروا على انك تكون تتفهم في داكشي اللي تتسمع ولا تتقرا ولا تتشوف، او موان تكون تتفهم 80%. وفاش نقولوا 80% يعني تتفهم بارفوا جوست دابري لو كونتكست، يعني من كيما تنقولوا من لي فراز، ولا ماشي بالضروره تكون تتفهم يعني شاك مو اي سي كوا سا سينيفيكاسيون، نو، ولكن تكون تتفهمي جوست من لو كونتكست. غادي يقول لي شي واحد علاش ماشي 100%؟ الا كنتي تتفهم داكشي اللي تتقرا ولا تتسمع ولا تتفرج فيه 100% تستافد، ولكن ماشي بحال الاستفاده ديال ان باقي واحد لو 20% ما فاهموش. بوركوا؟ باسكو تو سامبلومون فاش تيبقى داك لو 20% ما فاهموش، ديزون كو سي ان مو، مثلا واحد لو مو ما فهمتيش، شنو تدير؟ تتمشي تتقلب عليه في ان ديكسيونير و تتشوف لا سينيفيكاسيون ديالو، وتتكون يعني واحد الاستفاده دو بلوس، يعني تستافد اكثر من انك تكون تتفهم لو 100% ديال داكشي اللي سمعتي قريتي ولا شفتي. دونك تتبقى اوغمونتي بتيت ا بتيت لا ديفيكولتي ولا يعني الصعوبه ديال داكشي اللي تتكونسومي. يعني تتكون في الاول سهله شويه، تتولي تتحس براسك راك مزيان في هذاك لو نيفو، تدوز لو دوزيام لو ترويزيام انسي دو سويت، وتتبقى غادي ايتاب باغ ايتاب. اي سيرتو لا كونتينياسيون خصك ما تحبس. اي سي بور سيت ريزون حنا اون دوني هاد لاستيس، لحقاش الا بديتي بشي حاجه اللي صعيبه عليك بزاف يعني تتاخذ منك واحد المجهود واحد الطاقه كبيره، يعني بونسون انك انت ما فاهم والو في هذاك لو تكست مثلا اللي تتقرا، واشاك فوا تتمشي لان ديكسيونير باش تشرح يعني دي مو، ولا تمشي تقلب على دي اكسبريسيون في جوجل اشاك فوا، يعني بور بوتيتر شاك ليني تمشي تقلب سي فاتيغون، وراه ما غاديش تقدر تكمل، وراه غادي تحبس بيانتو، يعني ما غاديش تكمل لو بروغرام ديالك. النصيحه الثالثه من ذهب. هاد النصيحه هادي هي شي حاجه اللي قديمه بزاف اللي كنا تنعتمدوا عليها منين كنا صغار، اللي هي لا ريبيتيسيون، يعني التكرار. يعني تعلمنا بزاف ديال الحوايج بالتكرار، وكذلك في لا لونغ يعني خصنا نديروا واحد شويه ديال التكرار، ماشي شويه ولكن خصنا نديروا بزاف ديال التكرار. الوغ بالنسبه للتكرار تنهضر على الكونسوماسيون كما قلت قبيله. الا كنتي تتقرا واحد التكست سي با سيفيزون انك تقراه مره واحده، واخا تكون فهمتيه وشرحتي الكلمات وكل شيء، ولكن كون اكيد باللي لو سيرفو ديالك مازال ما تونغوجيسترا فيه ولا مازال ما ميموريزا هذاك الشيء اللي قريتي مزيان، باسكو اون فوا سي با سيفيزونت، خاصك تقراه بزاف ديال المرات. اوكي دونك بار دي ريشيرش يل ديز كو خاصك تقرا الحاجه او موان واحد 30 فوا، ولكن فيت اتونسيون كون جو دي 30 فوا ماشي تبقى شاد نازل على داك لو تكست وتقراه يعني 30 فوا، مثلا تبقى جالس ساعه المقاله وانت تقراه 30 فوا، لا، ضروري خصك دير دي بوز، داكور، تعطي دي بوز لو سيرفو ديالك. نحلوا بعدا المشكل ديال الريبيتيسيون، باسكو بزاف ديال الناس تلقاو مشكل في هذا لو بوين هذا، تيجيهم يعني فريمون سي فاتيغون، يعني ممل انك تبقى تعاود نفس الحاجه بزاف د المرات، باسكو حنا اوتون كو دي زادولت يعني نوترو سيرفو ne fonctionne pas comme les enfants. يعني بالنسبه لي زونفون ما عندهمش مشكل انهم بقى يعاودوا نفس الحاجه بزاف ديال المرات، ولكن حنايا يعني كوم دي زادولت ما عندناش هذيك الرغبه اننا نبقى نعاودوا نفس الحاجه بزاف د المرات. الوغ لا سوليوشن باش تقدر تعاود نفس الحاجه بزاف د المرات وما تجيكش ممله هي ديزون كو هو واحد لو تكست. دونك واحد لو تكست انت خصك تعاودو 30 فوا. الا جينا نمشيو في لو نورمال اش خصك دير؟ يعني بور شاك جور دير مثلا 5 د المرات، يعني تقرا 5 ديال المرات. سا فا فو دوموندي ان بو بري 6 جور. غادي خصك باش تقدر تكمل ديك لي 30 فوا، يعني خصك تقرا واحد 6 ايام. طريقه سهله جدا، شوف خصكم تركزوا معايا واحد شويه باش تفهموها مزيان. الو عوض ما غادي نختاروا يعني ان سول تكست، غادي نختاروا 3 تكست، ça marche. عوض ما نختاروا واحد لو تكست اللي قلنا غادي دينا 6 جور، غادي دينا 6 ايام كل نهار، لوبجيكتيف هو نقراو 5 د المرات. حنا غادي نختاروا يعني 3 تكست ماشي ان سول تكست، ولكن ا كونديسيون كو هادوك لي تكست ما يكونوش طوال، اون باج بور شاك تكست، ça marche. نفترضوا باللي اليوم هو لو بروميير جور اللي غادي نبدا فيه، غادي نقرا لو بروميير تكست بور 5 فوا، ça marche. دوما اللي هو غدا غادي نقرا لو دوزيام تكست عاوتاني بور 5 فوا، انا ارتحيت من التكست الاول مزيان. troisième jour غادي نقرا لو troisième تكست يعني بور 5 فوا مزيان. لو quatrième jour غادي نرجع لو بروميير تكست يعني لو تكست نيميرو 1 غادي نقرا عاوتاني 5 د المرات. غادي نكون في النهار الرابع اللي جيت نقراه غنكون ارتحيت منه
2 جور. لحقاش كيما قلنا ما بين المره الاولى والمره الثانيه يعني خص ضروري واحد ان بو طون، يعني واحد شويه ديال الوقت لو سيرفو باش يقدر ميموريزيها مزيان. ابخي ان شاء الله غادي نشرح لكم كومون يعني لا ميموار فونكسيون في اون فيديو اللي بوحدها، و on va entrer dans les détails pour bien comprendre comment يعني notre cerveau fonctionne وكيفاش تقدروا تشدوا المعلومات بطريقه سريعه ماشي جوست pour la langue ولكن en général. Le 5e jour غادي نديروا عاوتاني deuxième texte ainsi de suite. C'est-à-dire au lieu que هذا le programme غادي ياخذ لك 6 jours غادي يولي ياخذ لك يعني 18 jours، ياخذ لك يعني 18 يوم. ولكن سي بينيفيك باسكو ماشي تكست واحد اللي قريتي 3 تكست وكسي تدير لي بوز ما بين كل تكست اي لوتر. دونك سي لا ميور ميثود. دونك الا بغينا نحسنوا من هذا البروغرام هذا مزيان اللي قادينا دابا غادي نزيدوا عليه واحد القضيه جميله جدا، هي سيتادير او ليو انه يكونوا 3 تكست علاش ما نديروش ان تكست اون فيديو اي شي حاجه اللي هي مسموعه. اوكي دونك غادي يكون عندنا البروميير جور غادي نقراو ان تكست، دوزيام جور غادي نكونسومي واحد لا فيديو اللي ما تكونش طويله بزاف كو سا نو ديباس با 10 مينوت. داكور سا ديبون لا ديسپونيبيليتي ديال كل واحد. و لو ترويزيام جور غادي نكونسومي شي حاجه اللي مسموعه، مثلا شي حاجه اون ام بي 3 اللي تقدر تسمعها في اي بلاصه كنتي، يعني تقدر تو بو ميتر دي زيكوتور وتمشي لاي بلاصه وتسمعها ميم في لي طون مور. هادي سي شوز اللي غادي نهضروا عليها ابخي، انك غادي يعني في لو بوس ولا يعني في تا فواتور تقدر تسمع ليها باش ما تضيعش داك الوقت او ليو ديكوتي دي شوز كي سيغ ريان. فوالا هاد لي زاتيس هادو اللي اعتمدتوا عليهم غادي تلاحظوا بلي كاين واحد الفرق كبير وغادي تحسنوا في لا لونغ بواحد الطريقه اللي ملحوظه في وقت وجيز. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo. Je vous donne rendez-vous pour la prochaine, Inch'Allah. كان معكم توفيق في le bon chemin. Ciao.